ولكن قبل ما نطرقوا لأول درس ديال الميكانيك خصنا نعطيو بعض التعاريف لتوحيد الرؤى. هذه التعاريف ضرورية باش تمكننا من معرفة المراحل، وكل مرحلة تكون واضحة عندنا باش نخرجوا أي تمرين. دوك قبل ضروري كنتلاقاو مع جوج ديال المفاهيم في الفيزياء. المفهوم الأول وهو أن هنالك مقادير متجهية، وهنالك أيضا مقادير غير متجهية غادي نسميوها بالسلمية، المقدار السلمي والمقدار المتجهي. شنو هو الفرق بيناتهم وعلاش هذا مقدار متجهي وهذا مقدار سلمي؟ إلا بغينا نعطيو مثال على مقدار سلمي، غادي نلقاو مثلا الكتلة. وإلا بغينا نعطيو مثال على مقدار متجهي، غادي نلقاو واحد المجموعة ديال الأمثلة، منها مثلا القوة F، أو مثلا السرعة V. إذن أشنو هو الفرق؟ علاش الكتلة مشات كمقدار سلمي في حين أن القوة والسرعة خاصنا نعرفوهم على أساس أنهم مقادير متجهية؟ الكتلة إذا لاحظنا يكفي أن نعطي معطى واحد لكي نتفق على النتيجة. الكتلة في الفيزياء الوحدة ديالها هي الكيلوغرام، وهي الوحدة العالمية. في الكيمياء كناخدو الوحدة ديالها هي الغرام، وهي وحدة عملية. دونك بالنسبة للكتلة بالكيلوغرام، إذا أرسلنا مثلا شخصين باش يجيبوا لنا كيلوغرام ولا 2 كيلوغرام من واحد المادة معينة، كنلقاو بأنهم غادي يجيبوا نفس النتيجة. إذا معطى واحد كافي باش نحصلوا على نفس النتيجة. في حين مثلا غادي نعطيو واحد المثال، إذا طلبنا من 2 ديال التلاميذ مثلا أنهم يرسموا لنا في السبورة سهم، كاين اللي غادي يبدا مثلا من واحد النقطة، من هذه النقطة، وكاين اللي غادي يبدا من نقطة أخرى، وكاين اللي غادي ياخذ وهذا الاتجاه مثلا، وكاين اللي ممكن ياخذ هذا الاتجاه، وكاين اللي ممكن يبدا من نقطة أخرى واتجاه آخر. ثم إلا اتفقوا 2 مثلا خداو نفس الاتجاه، ممكن هذا ياخذ هذا المنحى والآخر ياخذ منحى آخر. ممكن يتفقوا على نفس البداية، نفس المنحى، نفس الاتجاه، ولكن ما يتفقوش على نفس الطول. إذا باش نوحدوا الرؤى أصبح من المفروض علينا أننا ندخلوا المفهوم ديال المتجهة. هذا المفهوم ديال المتجهة أشنو فرض علينا؟ قبل ما نعطيو التعاريف ديال المتجهة، أي متجهة غادي خصنا 4 ديال المعطيات نكونوا متفقين عليها، اللي غادي نسميوها بالمميزات. الأولى فيهم هي الأصل، الثانية هي الاتجاه، الثالثة المنحى، والرابعة غادي نسميوها
اتفقنا على هاد 4 ديال المعطيات، ديك الساعة فقط كنتفقوا على نفس النتيجة. إذا كل ما يستلزم 4 معطيات، الاتفاق على 4 معطيات بمعنى الاتفاق على المميزات لكي نتفق على النتيجة النهائية فهو مقدار متجه. وكل ما يستلزم معطى واحد لكي نتفق على النتيجة فهو مقدار سلمي. إذا إذا ميزنا الآن ما بين المقدار السلمي والمقدار المتجه كيمكن لنا ندوزو لبعض الأمثلة. غادي نلاحظوا على أساس أنه في الميكانيك بالخصوص غادي نتعاملوا أكثر بالمفهوم ديال المتجهات. باش ندرسوا واحد الحركة معينة كيخصنا نطرقوا لبعض المفاهيم من بيناتهم مفهوم الحركة ثم مفهوم الجسم المادي. كتسمعوا بزاف نعتبر جسما ماديا اس، أو في بعض التمارين يقدروا يقول لك نعتبر جسما اس أو جسما صلبا اس. ماشي محتاجين باش يقولوا لنا مادي باش نفهموا بأنه راه مادي. أشنا هو بعدا الجسم المادي؟ أول حاجة أن الجسم المادي هو كل جسم له كتلة. إلا أعطاني في التمرين بأن الجسم له كتلة كنعرف راه مادي، وإلا قال لي في التمرين راه جسم مادي كنعرف راه عنده كتلة. هذا الجسم اللي عنده كتلة كيتصور البعض بأنه غادي يكون إما صلب وإما سائل، وكان الشيء علاش غادي نضيفو يمكن أن يكون صلبا سائلا أو غازيا أو غاز. حيدنا دابا المفهوم ديال الجسم المادي. الهواء جسم مادي. لماذا الهواء جسم مادي؟ لأن له كتلة وهو في حالة غازية. الماء جسم مادي آخر له كتلة وهو سائل. في الأغلبية احنا غادي نتطرقوا فقط لدراسة الأجسام الصلبة. ملي دوزنا المفهوم ديال الجسم المادي دابا غادي نمشيو لبعض الأجسام الصلبة بالخصوص اللي كنطلقوا عليهم اسم نقدي. جسم مادي نقدي. بالفرنسية un point matériel ponctuel. كيجي لنا البالنا بأن الجسم المادي النقدي خاص تكون عبارة عن نقطة. هذا باش نتكلم على بحال مثلا ذرة من الرمل. ذرة من الرمل هي جسم مادي نقدي. إنسان، بشر،
هل يمكن اعتبار جسم مادي نقدي؟ الجواب هو نعم، ولكن في حالات معينة. القمر له أبعاد مهمة يمكن اعتباره جسم مادي نقدي. متى سنتكلم عن جسم مادي النقدي؟ قبل ما نتكلموا على الجسم المادي النقدي اجي نشوفوا الابعاد بعدا اشنا هما لي ديمونسيون. الابعاد اللي غادي نتكلموا عليها هما ثلاثه: الطول، لا لونغور، العرض، لا لارجور، والسمك، ليبيسور. هادو هما اللي كنقصدو بهم الابعاد لي ديمونسيون. دونك غادي نتكلم على جسم نقدي بحال مثلا الا خديت هاد الستيو، انا هو الملاحظ وهذا هو الجسم المدروس. اكبر بعد ديالو هو الطول ديالو، تقريبا غادي يكون 10 سنتيمتر فما فوق. هذا الجسم امتى غادي نقول بانه جسم نقدي؟ خاصني نبعدو عليا لواحد المسافه مهمه بحيث انه ما نبقاش نفرق بالعين المجرده ما بين الطول ديالو، العرض ديالو، والسمك ديالو. بصيغه اخرى، خاص اكبر بعد من الابعاد ديالو يعود كيبان ليا نقطه واحده فقط. اذا خلاصه، اشنا هو الجسم المادي النقدي؟ هو كل جسم له كتله. علاش له كتله؟ باش نقول جسم مادي. وابعاده، اشنا هما الابعاد؟ طول، العرض، والسمك، مهمله مقارنه باش بالمسافه بينه وبين الملاحظ. Donc c'est tout corps qui possède une masse, et donc les dimensions, c'est-à-dire la longueur, la largeur et l'épaisseur, sont négligeables devant la distance qui le sépare de l'observateur. L'observateur الملاحظ بالنسبة لنا حنا هو اللي غادي يطور المفهوم ديالو ملي غادي نبداو نتكلموا على لو repère ou bien le référentiel من بعد. إذا une fois عرفنا الجسم المادي، عرفنا الجسم المادي النقدي، هنا غادي نشوفوا واش دائما غادي نبداو نتعاملوا واش كاينين عاد الاجسام النقديه، واش ما غادي ندرسوا الاجسام حتى يكونوا في واحد المسافه بعيده علينا بحيث ما يمكنش لينا نميزوا ما بين الطول والعرض والسمك وكيبدا يبان لينا عباره عن نقطه واحده فقط. لا، دونك غادي نبداو ندرسوا جميع الاجسام سواء كانت قريبه من الملاحظ بمعنى بابعادها الحقيقيه او بعيده عن الملاحظ بحيث يظهر للملاحظ على أنه نقطة واحدة. هنا غادي نبداو نطرقوا. إلا كان عندي واحد الجسم صلب كبير الأبعاد ديالو غير مهملة، باش نبسطو غادي ندرسو الحركة ديال مركز القصور فقط. إذا هذا جسم صلب مادي لكنه غير نقدي. الجسم النقدي هو عبارة عن نقطة واحدة، بمعنى أن المركز القصور ديالها le centre d'inertie coïncide avec lui-même.
مركز القصور هو نفسه، هو الجسم. أما هنا كاين نقط أخرى مكونة للجسم وهي نقاط مادية، ولكن سنقتصر فقط على دراسة مركز القصور ديال هذا الجسم نظرا لاعتبارات. إذا خلال الدراسة ديالنا إذا كان الجسم المادي النقطي غادي نعتبره هو نفسه مركز القصور. أما إذا كان عندنا جسم مادي غير نقطي سندرس فقط الحركة ديال مركز القصور ديالو، النقط الأخرى ما كتهمناش. أشنا هما دابا المقادير اللي غادي نتعاملوا بها في الدراسة ديالنا ديال حركة الأجسام المادية؟ أول حاجة غادي نطرقوا لمفهوم القوة. دونك القوى يقدروا يكونوا F1 F2 F3 ainsi de suite. ثم غادي نطرقوا لمتجهات الموضع، غادي نعتبروها أوجي. ومن بعد غادي نطرقوا لمتجهات السرعة في جي، وغادي نشوفوا متجهات التسارع اللي هي اجي. بون، 4 ديال المفاهيم وهي مفاهيم متجهية غادي نحاولوا نربطوا ما بين بعضهم البعض. دونك من مفهوم ديال القوى غادي ندوزو لهاد المفاهيم الثلاثة اللي هي متجهات الموضع، متجهات السرعة، ومتجهات التسارع. في القوانين اللي غادي تجمع ما بين هاد المتجهات ككل كنلقاو القانون المهم اللي هو القانون الثاني لنيوتن. القانون الثاني لنيوتن يجمع ما بين القوى ومتجهات التسارع، ولكن بمعرفة متجهات التسارع يمكن أن نتعرف عن متجهات السرعة، وبمعرفة متجهات السرعة يمكن أن نتعرف على متجهات الموضع في كل لحظة. القانون ديال نيوتن سورتو القانون الثاني مهم. علاش؟ لأنه غادي يجمع لنا ما بين جوج ديال المقادير مهمة. المقدار الأول وهو مجموع متجهات القوى المطبقة على واحد الجسم خلال حركته، واللي غادي نطلقوا عليها اسم ديال سيغما دي فورس اكستيريور. هاد سيغما دي فورس اكستيريور اشنو كتشكل لنا في الواقع؟ كتشكل هي الأسباب ديال الحركة، مسببات الحركة. إذا مسببات الحركة اللي هي جميع القوى المطبقة على الجسم سيغما دي فورس اكستيريور، انطلاقا منها غادي يمكن لنا نلقاو التسارع. اشنا هو التسارع؟ متى نتكلم عن التسارع لاكسيليراسيون لا يمكن التكلم عن التسارع إلا إذا كان لدينا تغير في السرعة بدلالة الزمان. التسارع يقيس تغير السرعة، إما أن السرعة تزداد مع مرور الزمان، وإما أن السرعة تتناقص مع مرور الزمان. أما إذا بقيت السرعة ثابتة ليس هنالك تسارع. إذا وقت ما كان عندنا قيمة ديال التسارع كنفهموا بأن السرعة تغيرت مع مرور الزمان. تغيرت إما أنها في حالة تزايد وإما أنها في حالة
تناقص. إذا كانت السرعة في حالة تزايد سنتكلم عن حركة متسارعة بانتظام، وإذا كانت السرعة في تناقص مع مرور الزمان سنتكلم عن حركة متباطئة متغيرة بصفة عامة. إذن الحركة المتغيرة التي ندرسها إما أنها حركة متسارعة بانتظام إذا ازدادت سرعتها، أو متباطئة بانتظام إذا تناقصت سرعتها. علاش كنضيفو بانتظام؟ بانتظام كتعني ليا بأن القيمة ديال التسارع، المنظم ديال التسارع ثابت. كنسمع بانتظام uniforme, ça veut dire que la norme de l'accélération est une constante. Donc هذه أول حاجة خاصنا نركزوا عليها. Si on a la valeur, la norme de l'accélération qui est une constante, cela veut dire que le mouvement est uniformément varié. Donc je répète. L'accélération, ça représente une variation de la vitesse. L'accélération, ça mesure cette variation en fonction du temps. التسارع يقيس تغير السرعة بدلالة الزمن. Si la vitesse ne varie pas, on n'a pas d'accélération. Donc l'accélération, pour parler d'accélération, il faut avoir une variation de vitesse. خاص يكون عندنا تغير ديال السرعة. ما يمكنش نتكلموا على تسارع إلا كانت السرعة ثابتة. On ne peut pas parler d'accélération si on a une vitesse constante. السرعة لكي تكون لدينا سرعة يجب أن يكون هنالك تغير في الموضع. إذن السرعة تقيس تغير الموضع. ما يمكنش نتكلم على سرعة والجسم لم يغير موضعه. إلا بقى الجسم في نفس الموضع ليست له حركة، وإلا بقى في نفس الموضع ليست له سرعة، وإلا ما كانش عنده السرعة ليس له تسارع. إذن التسارع يقيس مدى تغير السرعة بدلالة الزمن بطبيعة الحال، والسرعة تقيس مدى تغير الموضع بدلالة الزمن. هادشي علاش غادي نلقاو le vecteur vitesse, c'est la dérivée par rapport au temps du vecteur position, OG. D sur dt تقيس تغير الموضع، متجهة الموضع بدلالة الزمن. وفي نفس الوقت دونك هنا غادي نتكلموا على متجهة السرعة للنقطة G، وفي نفس الوقت AG égale à D de VG sur dt. Donc, d'une façon générale, D sur dt, ça mesure la variation. Donc, si on a variation du vecteur position par rapport au temps, on peut parler de vitesse. Si on a d sur dt de Vg, c'est-à-dire une variation par rapport au temps du vecteur vitesse, on peut parler de vecteur accélération. Sinon, s'il n'y a pas de variation, la dérivée d'une constante est nulle. Donc, dans ce cas, l'accélération va être nulle. S'il n'y a pas variation de
vecteur position au G, c'est que OG est une constante, la dérivée d'une constante est nulle, donc la vitesse, on n'a pas de vitesse, c'est-à-dire le vecteur vitesse est nul. Donc بتحديد هذه المفاهيم الأولى أن المتجهة VG هي d de OG sur dt، المتجهة AG هي d de VG sur dt. كنحتاجوا في الميكانيك جوج ديال المعالم، حيت في السنة الثانية بكالوريا باش كنهتموا بتأثير الزمن على المقادير الفيزيائية. On s'intéresse à l'impact du temps sur des grandeurs physiques. اشنا هما هاد لي grandeurs physiques؟ بالنسبة لنا في الميكانيك هاد 4 ديال لي grandeurs: متجهات القوى، متجهات الموضع، متجهات السرعة، ومتجهات التسارع. دوك غادي نهتموا في الميكانيك أولا بدراسة تأثير الزمن على هاد المقادير المتجهية. وباش نعرفوا تأثير الزمن خاصنا نحدوا ما يسمى بالشروط البدئية. وفي الشروط البدئية خاصنا هذاك الجسم في اش من لحظة، ديك اللحظة اللي حنا بدينا كنهتموا به غادي نسميوها الأصل ديال الزمن. إذا غادي نحتاجوا إلى معلمين: معلم الزمان ثم معلم الفضاء. Le repère de temps et le repère d'espace. Donc في معلم الزمان ما يهمنا منه؟ شنو اللي كيهمنا من معلم الزمان؟ Qu'est-ce qui nous intéresse dans le repère de temps? C'est la détermination de l'instant t0 égale à 0. خاصنا نعرفوا اللحظة t0 كتساوي 0 فين اش من كان من بوزيسيون وشحال كانت لا فيتاس. خاصنا نعرفوا الموضع والسرعة. هاد جوج ديال الاشياء هما اللي غادي نسميهم لي كونديسيون انيسيال او الشروط البدئية. هادو ضروري في اي تمرين. الا ما كانتش عندنا الشروط البدئية بحال ما درنا والو. مسألة اساسية. معلم الفضاء. في معلم الفضاء كيمكنني من التمثيل سواء ديال متجهات الموضع او متجهات السرعة او متجهات التسارع. بالاضافة كيمكن لي ان نمثل حتى القوى داخل معلم معين. على العموم في معلم الفضاء غادي نحتاجوا الى محورين بصفة عامة. ما غاديش نخدموا بمحور واحد، ما غاديش نخدموا بثلاث محاور ما عندكمش هاد السنة هادي. محور واحد حالة خاصة. في أغلب الحالات غادي نحتاجوا إلى محور. هاد المعلم كنربطوه بواحد الأصل غادي نسميه O. وفي الغالب غادي نحتاج إلى محور X ومحور Y. داخل هذا المحور غادي يتم التوجيه ديالهم متجهة واحدية E على المحور X ومتجهة واحدية G على المحور Y. شنو هو الدور ديال المتجهات الواحدية؟
دونك المتجهة الواحدية على المحور إكس أول حاجة وهو كتقسم لي هذا المحور إلى وحدات متساوية القياس. الطول ديال إي كيجزأ المحور إكس، ونفس الشيء الطول ديال جي غادي يجزأ المحور ديال إيكغيك. En français, on les appelle des vecteurs unitaires parce que leur longueur représente une unité de mesure. Donc, مني غادي تكون عندي واحد المتجهة مثلا واصلة من هنا حتى لهنا، كنشوف الطول ديالها 1 2 3 4 غادي نقول هي 4 في إي. إذا الطول ديال هذه المتجهة كيساوي 4 المرات الطول ديال إي. الطول ديال إي اختاريناه وحدة قياس. Donc on a pris, par exemple, si un vecteur est collinéaire avec l'axe des x, confondu avec l'axe des x, et qui possède le même sens, la même direction et le même sens, si il se trouve ici à la longueur 4, je peux dire que sa longueur est 4 fois la longueur de i. إذا خدينا هنا مثلا واحد المتجهة وسميت هذه المتجهة F par exemple. Donc هذه المتجهة F, la première des choses, possède la même direction que X, elle est confondue, le même sens que X, mais sa longueur est 4 fois plus grande que la longueur de I. Bon, كنختاروا هذا المعلم متعامد وممنظم. علاش متعامد وممنظم؟ orthogonal et normé, qu'on va simplifier par le mot orthonormé. Ortho, ça veut dire orthogonal. Le vecteur I est perpendiculaire au vecteur J. Normal, normé, c'est-à-dire la norme ou bien la longueur du vecteur I est la même que la longueur du vecteur J. Donc le repère est orthonormé s'il est à la fois orthogonal et normé. Les vecteurs I et J possèdent la même longueur et ils sont perpendiculaires. Donc كنتكلموا على معلم متعامد وممنظم، اشنو كيعني لنا المعلم المتعامد والممنظم؟ كيعني بان المتجهه الواحديه اي والمتجهه الواحديه جي عندهم نفس الطول. الطول ديال اي هو نفس الطول ديال جي. انا كنتكلم على ممنظم. ثم اش كتعني ليا متعامد؟ كتعني بان المتجهه اي متعامده مع المتجهه جي. اذا إلا تحققوا هاد جوج ديال الشروط، بمعنى إي متعامدة مع جي والطول ديال إي يساوي الطول ديال المتجهة جي، كنتكلموا على معلم متعامد وممنظم. باستطاعتنا ناخذوا معالم بحال هكا، مثلا غادي نقول هنا إيكغيك وهنا إكس ولا بحال هكا، ولكن غادي نعقدوا الدراسة. دونك أبسط، حنا كنحاولوا نبسطوا الأشياء. المهم وهو أننا نوصلوا النتائج باش يمكن لينا من تحديد في لحظة معينة يمكن لينا نحدد التسارع، السرعة والموضع، انطلاقا من دراسة هذا الجسم، بمعنى تحديد الجسم أولا، ثم تحديد القوى المطبقة على هذا الجسم، ودراسة هذه القوى بمعنى المؤثرات الخارجية على الجسم التي تجعل منه يتحرك في وفق منحى معين، وفق اتجاه معين وبطريقة معينة. دونك علاش كنختاروا هذا المعلم متعامد وممنظم؟ اجي دابا نشوفوا علاش كنختاروا المعلم متعامد وممنظم. دونك دائما غادي تلقاو في المعالم اللي كنختاروا ان
الطول ديال اي راه غادي يساوي الطول ديال جي، و اي و جي متعامدتان. نشوفوا مثلا في واحد المثال دراسة ديال واحد القوة اللي غادي نسميها بي. هاد القوة بي إلا بغيت ندير ليها إسقاط على المحور إكس كنمشي للأصل ديالها وكناخد بالتوازي مع المحور إكغيك، كنهبط بحال هكا غادي نلقى أصل هنا. نفس الشيء الإسقاط ديال الأصل على المحور إكغيك غادي نمشي بالتوازي مع إكس، كنلقى الإسقاط ديال هذا الأصل. دابا غادي نمشي باش ندير الإسقاط ديال السهم على المحور إكغيك، غنمشي دائما بالتوازي، كيعطيني سهم. كنربط ما بين الإسقاط ديال الأصل والإسقاط ديال السهم. هذه المتجهة غادي نسميها الصورة ديال بي على المحور إكغيك. دابا إلا بغينا نديرو نفس العملية ولكن على إكس، اش غادي نديرو؟ كندير الإسقاط ديال هذا الأصل، كنمشي بالتوازي مع المحور إكغيك كيعطيني أصل، وكنمشي للسهم كندير الإسقاط ديالو بالتوازي مع إكغيك كيعطيني سهم. اش كنلاحظ؟ المسافة ما بين الإسقاط ديال الأصل والإسقاط ديال السهم ما كايناش، نقطتان كيجيو في نفس الموضع. هنا كنقول بأن بي على المحور إكس كتساوي متجهة منعكسة. إذا فاش نفعني أنا هذا المعلم المتعامد الممنظم؟ فاش كينفعنا؟ وهو إلا كانت بي موازية للمحور إكغيك فإنها ستكون عمودية على المحور إكس. ونديرو هنا خلاصة بي متعامدة مع إي أو مع المحور أو إكس. اش عطاتني؟ بي إكس كمتجهة كتساوي متجهة منعكسة، أو بصيغة أخرى بي إكس بدون متجهة كتساوي صفر بدون متجهة. دابا بي كيف هي مع جي؟ موازية لجي. ملي كندخلو في التوازي غادي نبينو من بعد بأنه خاصنا نضيفو واحد الشرط آخر. هادو متوازيتان، خاصني نقارن ما بين السهم ديال الإسقاط والسهم ديال إكغيك. إذا في هذه الحالة بي إكغيك الطول ديال بي إكغيك هو نفس الطول ديال بي. إذا المنظر بي إكغيك كيساوي بي، ولكن بي إكغيك الإسقاط ديالها على إكغيك كيعطيني منحيان متعاكسة. خاصني نزيد واحد. جميع القوى اللي كتكتب على المحور إكغيك كنحيد هاد السهم وكننزلو هنا. المتجهة بي إكغيك كتساوي بي إكغيك في اش؟ في المتجهة اللي كتحكم في المحور إكغيك اللي هي جي. دونك المتجهة بي إكغيك هي بي إكغيك فوا جي مع بي إكغيك كتساوي ناقص بي. علاش ناقص؟ لأن بي إكغيك الصورة ديال بي على المحور إكغيك لها منحى يخالف المحور. نشوفوا مثلا واحد القوة أخرى اللي غادي نسميها في المثال غادي نسميها اف.
إلا درنا الإسقاط بغينا نديرو الإسقاط ديال اف على المحور إكس، غادي نمشي للأصل، غادي نهبط بالتوازي مع المحور إيكغيك، هذا الخط متوازي مع هذا، الطرف غادي نهبط أيضا بالتوازي مع المحور إيكغيك. دونك الإسقاط ديال السهم غيعطيني سهم، الإسقاط ديال الأصل غيعطيني أصل. اش غادي نسمي هذه؟ غادي نسميها المتجهة اف على المحور إكس. الصورة ديال القوة اف على المحور إكس. دابا نمشيو نديرو الإسقاط ديال اف على المحور إيكغيك. لاحظوا غادي ندير إسقاط ديال الأصل بالتوازي مع المحور إكس غيعطيني أصل، والإسقاط ديال الطرف غيعطيني طرف. غادي نسمي هذه الصورة ديال اف على المحور إيكغيك. إذا اش كنلاحظ؟ كيفاش دايرة اف مع المحور إكس أو مع إي متوازيتان، وكيفاش دايرة اف مع جي متعامدة. شحال غتساوي هاد الصورة؟ غتساوي صفر متجهة، لأن الفرق ما بين الإسقاط ديال الأصل والإسقاط ديال الصورة جانا في نفس النقطة، ما كاينش مسافة بيناتهم، المسافة تساوي صفر. هادشي علاش المتجهة الممثلة لصورة اف على المحور إيكغيك غتساوي متجهة منعدمة. إذا اف إيكغيك غتساوي متجهة منعدمة. اش كتعني ليا هاد الكتابة؟ كتعني أن اف إيكغيك فوا جي كتساوي صفر فوا جي. هذه كتعني بأن اف إيكغيك كتساوي صفر. دابا اف مع اي، اف مع اي متوازيتان. اف اكس اش غادي تساوي؟ هي اف اكس في اي، وهاد اف اكس عندها نفس المنحى ديال اكس ونفس الطول ديال اف. اف اكس نفس الطول، اذا اف نفس المنحى مع اي او مع المحور اكس، اذا زائد. شنو هي الخلاصة الأولى؟ القوة المتعامدة مع المحور الإسقاط على هذا المحور منعدم. هذه أول خلاصة. اف متعامدة مع إيكغيك، الإسقاط ديال اف على إيكغيك يساوي صفر. بي متعامدة مع إكس، الإسقاط ديال بي على المحور إكس يساوي صفر. إذا أي قوة متعامدة مع المحور إكس الإسقاط ديالها على إكس كيساوي زيرو. أي قوة متعامدة مع المحور إيكغيك الإسقاط ديالها على إيكغيك كيساوي زيرو. شنو هو الإسقاط؟ وهو كناخد نفس الرمز ديال القوة. إلا عندي اف كنضيف ليه اون انديس لتحت بحال هنا، بي القوة هي بي، الإسقاط على المحور إكس كنخلي بي وكنزيد إكس اون انديس. الإسقاط ديال بي على المحور إيكغيك كنخلي بي ونزيدها إيكغيك اون انديس. الإسقاط ديال اف على المحور إكس كنخلي اف وكنزيدها إكس اون انديس. دونك أي قوة متعامدة مع أحد محاور الإسقاط على هذا المحور يساوي زيرو. Donc la projection d'une force, de n'importe quelle force, qui est perpendiculaire à un axe bien déterminé, soit l'axe OX, soit l'axe OY, sa projection sur cet axe est nulle. Donc à chaque fois qu'on va trouver une force perpendiculaire à un axe, sa projection sur cet axe est nulle. C'est la première conclusion qu'on doit adopter. Maintenant, si cette force
est parallèle à un axe. Si il est parallèle, il faut voir le sens de cette force avec le sens de l'axe. P est parallèle à Y. La projection de P par rapport à Y, dans la norme, cette partie, il possède la même longueur que P. Mais dans le sens de la projection est dans le sens contraire. Donc pour mentionner mathématiquement que la projection a un sens contraire à l'axe, on doit ajouter le signe moins. بمعنى الإسقاط ديال P على المحور Y غيساوي ناقص P. ناقص علاش؟ لأن الإسقاط له منحى يعاكس المحور. وعلاش P؟ لأن P و PY عندهم نفس الطول. إذا كان عندنا قوة موازية للمحور، الإسقاط ديالها غادي يساوي إما زائد القوة، زائد المنظم ديال هذه القوة، أو ناقص المنظم ديال هذه القوة. ناقص إذا كانت القوة تعاكس المحور، زائد إذا كانت القوة في نفس منحى المحور. دونك هذه القواعد اللي غادي نحتفظوا بها في البداية. إذا لحد الآن تكلمنا على معلم الزمن. اللي كيهمنا من معلم الزمان وهو تحديد أصل الزمن اللي هو تي زيرو كتساوي زيرو. فاش غينفعنا هذا أصل الزمان؟ غالبا كيكون هذا معطى، غادي ينفعنا في تحديد الموضع عند أصل الزمان وتحديد السرعة عند أصل الزمان. Donc le repère de temps est primordial. Pourquoi? Parce qu'il va nous mentionner, surtout dans les données de l'exercice, l'origine des temps. Cette origine des temps va permettre de connaître la position à l'origine des temps et la vitesse à l'origine des temps. C'est ce qu'on va appeler les conditions initiales. Donc toujours, c'est primordial de définir les conditions initiales avant d'entamer l'exercice dans sa totalité. Bon, maintenant, on a défini notre repère orthonormé avec son origine d'espace, avec les deux vecteurs unitaires I et J qui sont perpendiculaires et qui ont la même longueur. Le mouvement d'un solide, ce solide, il va prendre cette trajectoire par exemple. Donc on a ici G0 par exemple, ici G2, ainsi de suite. Bon, à l'instant T1, le centre d'inertie de ce solide se trouve à la position G1. Donc on fait comment? Je vais lier O avec G1. De O à G1, c'est le vecteur position OG1. Maintenant, ce vecteur OG1, on doit l'écrire comment? Dans le repère orthonormé. Il suffit donc de faire la projection. La projection sur l'axe des X se fait par la parallèle à l'axe des Y. Ce point-là, ça va représenter X
X1. X1, c'est une position, c'est une abscisse de la position G1. On va voir par la suite que ce X1, il n'est pas constant, il va évoluer dans le temps. De la même façon, je fais la projection sur l'axe des Y et je vais avoir Y1. Maintenant, si je multiplie cette distance fois X1, si je multiplie X1 fois I, ça va donner un vecteur. Un vecteur dont la longueur est X1 et dont le sens est déterminé, le sens et la direction sont déterminés par le vecteur IA. C'est ce vecteur-là, de haut jusqu'ici. Donc ce vecteur, elle est égale à quoi? C'est X1 fois I. Maintenant, si je multiplie Y1 fois G, j'aurai ce vecteur-là qui est égal à Y1 fois J. Je vais déplacer ce vecteur jusqu'ici. Y1 fois J. Donc, qu'est-ce qu'on a jusqu'à maintenant? OG1. Le vecteur OG1, c'est le vecteur dont l'origine est O et dont l'extrémité c'est G. Donc, on fait le départ de O et on arrive à G. On peut faire ce départ, ce même départ, et arriver à la même position en suivant un autre chemin. C'est quoi l'autre chemin? C'est ce vecteur-là, c'est-à-dire X1 fois I, plus je vais ajouter, lorsque j'arrive à cette position-là, je vais ajouter Y1 fois J. Et je peux arriver à la même position G1. إذا إذا لاحظتوا التمثيل ديال المتجهة أو جي 1 منين كيبدا من أو فين كينتهي في جي 1 في الموضع جي 1. هاد المتجهة أو جي 1 أشنو كتساوي؟ أشنو اللي غادي فاش غينفعني هاد المعلم المتعامد والممنظر؟ وهو أنه ممكن ننطلق من أو ونوصل للجي 1 عبر طريق أخرى. هذه الطريق الأخرى أشنا هي؟ غادي ناخذ هاد X1 فوا I، المتجهة X1 فوا I غنوصل لهنا. ملي غادي نزيدها Y1 فوا J غادي نبدل دابا الاتجاه، غنوصل حتى لجي 1. إذا بصيغة أخرى OG1 هي X1 فوا I زائد Y1 فوا J. بصفة عامة أي موضع OG غيساوي X في I زائد Y في J. هاد J تقدر تكون هي G0 G1 G2 G3 ainsi de suite. إذا هذه صيغة عامة. أشنا هو الجديد فيها؟ وهو أن هاد X وهاد Y حتى وحدة فيهم ثابتة تتغير بدلالة الزمان. دونك هذه غادي نسميها X دو تي وهذه غادي نسميها Y دو تي. إذا متجهة الموضع OG أصبحت تكتب بدلالة دالة زمنية على المحور X ودالة زمنية على المحور Y. Dans ce cas, le vecteur position OG va s'écrire comme une fonction de temps sur l'axe des X et une autre fonction de temps sur l'axe des Y. Donc X de t
et y de t, on va les appeler les équations horaires de mouvement. المعادلات الزمنية للحركة. Très bien. Maintenant, ce vecteur I et ce vecteur J, est-ce qu'ils vont changer de sens, de direction ou bien de longueur? Dans tout l'exercice, le vecteur I et le vecteur J sont des constantes. Donc I1 comme vecteur, c'est un vecteur constant et J, c'est un autre vecteur constant. La dérivée d'un vecteur constant, d de I sur dt, est nulle. De la même façon, d de J sur dt est nul. Parce que le vecteur est une constante. S'il change de sens, s'il change de direction, s'il change au moins de longueur, sa dérivée n'est pas nulle. Mais, dans le cas général, on va travailler avec des vecteurs unitaires qui sont constants, c'est-à-dire ils ne vont changer ni de direction, ni de sens, ni de longueur. Maintenant, on va passer à la relation entre le vecteur VG, vecteur vitesse, et la dérivée de la position. Donc, si je dérive OG sur dt, I et J sont constantes, donc il suffit de dériver x. Donc c'est dx sur dt fois I plus dy sur dt fois J. On ne va pas tout le temps écrire ici x entre parenthèses t, c'est commun. Bon, chaque vecteur, par exemple le vecteur VG, dans ce repère ROX, OY, ROIJ, va s'écrire sous la forme d'une somme Vx plus Vy. Si, par exemple, on travaille dans l'espace, on va ajouter un autre axe par ici qui est l'axe OZ. Dans ce cas, il faut ajouter VZ. Mais tant qu'on n'a que deux axes, cela veut dire que chaque vecteur va s'écrire comme une somme. Par exemple, le AG, dans ce repère, doit s'écrire AX plus le vecteur AY. Ce vecteur-là, Vx, je peux le décomposer. Je vais éliminer le vecteur, donc il me reste Vx. Et je vais chercher l'axe x, c'est le vecteur I qui commande tous les vecteurs sur l'axe x. Donc je dois multiplier ici par I. Par contre, pour Vy, j'élimine le vecteur, je multiplie par le vecteur qui commande sur l'axe des y, qui est le vecteur J. Donc en comparant les deux écritures, dx sur dt fois I, Vx fois I, qu'est-ce qu'on conclut?
Vx est égal à d de x sur dt. Et Vy égale à d de y sur dt. Pour simplifier l'écriture, on peut utiliser cette notion de x point et de y point. Maintenant le AG. Le AG c'est quoi? C'est dVg sur dt. Donc qu'est-ce qu'on a dit? On ne peut avoir d'accélération si on n'a pas une variation de vitesse. Donc d sur dt. Ce vecteur-là, Vg, ce n'est autre que d de OG sur dt. Donc on va avoir d de OG sur dt. Ce qui conduit à AG égale à d au carré de OG sur dt au carré. Donc de la même façon, je peux écrire le AG sur l'axe, sur le repère ici. Je peux le répartir sur deux axes, c'est-à-dire AX plus AY. Ou bien AX fois I plus AY fois J. Bon, si je dérive d de Vg sur dt, je vais avoir d de Vx sur dt fois I plus d de Vy sur dt fois J. Si je dérive d au carré OG sur dt au carré, d au carré OG sur dt au carré, I et J sont des constantes, donc il me reste la dérivée de x et de y. Je vais avoir d au carré x sur dt au carré fois I plus d au carré y sur dt au carré fois j. Donc en comparant ces trois écritures, on peut arriver à la conclusion suivante. AX, c'est quoi? C'est dvx sur dt, c'est d au carré x sur dt au carré, ou bien x2 points. AY, c'est dvy sur dt, c'est d au carré x sur dt au carré, ou bien, pardon, ici y. Donc par la suite, on va travailler juste avec ces formules-là. إذن في النهاية